بسم الله الرحمن الرحيم. تعسجمو كركا عمدة الأحكام كتاب الصلاة ناليلوش تكانزا باب صفة الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كبر في الصلاة سكت هنيئة قبل أن يقرأ، فقلت: يا رسول الله بأبي أنت وأمي، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ قال: أقول: اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما بعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. عن عائشة رضي الله عنهما قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة: الحمد لله رب العالمين، وكان إذا رجع لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي قائدا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع، وكان يختم الصلاة بالتسليم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة، وإذا كبر للركوع، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك، وقال: سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد، وكان لا يفعل ذلك في السجود. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم، على الجبهة، وأشار بيده إلى أنفه واليدين والركبتين وأطراف القدمين. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة يكبر حين يقوم، ثم يكبر حين يركع، ثم يقول: سمع الله لمن حمده، حين يرفع صلبه من الركوع، ثم يقول وهو قائم: ربنا لك الحمد، ثم يكبر حين يهوي ساجدا، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يكبر حين يسجد، ثم يكبر حين يرفع رأسه، ثم يفعل ذلك في صلاته كلها حتى يقضيها، ويكبر حين يقوم من الثنتين بعد الجلوس. عن مطرف بن عبد الله قال: صليت أنا وعمران بن حسين خلف علي بن أبي طالب رضي الله عنه، فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع رأسه كبر، وإذا نحض من الركعتين كبر، فلما قضى الصلاة أخذ بيد عمران بن حسين فقال: قد ذكر لي هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم، أو قال: صلى بنا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: رمقت الصلاة مع محمد صلى الله عليه وسلم، فوجدت قيامه فركعته فاعتداله بعد ركوعه، فجلسته بين سجدتين، فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من السواء. وفي رواية البخاري: ما خلا القيام والقعود قريبا من السواء. عن ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: إني لا آلو أن أصلي بكم كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا. قال ثابت: فكان أنس يصنع شيئا لا أراكم تصنعونه، كان إذا رفع رأسه من الركوع انتصب قائما حتى يقول القائل: قد نسي، وإذا رفع رأسه من السجدة مكث حتى يقول القائل: قد نسي. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ما صليت وراء إمام قط أخف الصلاة ولا أتم صلاة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي البصري قال: جاءنا مالك بن حويرث في مسجدنا هذا، فقال: إني
فقال إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، أصلي كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. فقلت لأبي قلابة كيف كان يصلى؟ قال مثل صلاة شيخنا هذا، وكان يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينحض في الركعة الأولى. أراد بشيخهم أبا بريد عمرو بن سلمة الجرمي، ويقال أبو يزيد، عن عبد الله بن مالك بن بحيرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. عن أبي مسلمة سعيد بن يزيد قال سألت أنس بن مالك رضي الله عنه أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في نعليه؟ قال نعم. عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي وهو حامل أمامة بنت زينب بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولأبي العاص بن الربيع بن عبد الشمس، فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب. باب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. mlango hii inakueleza lamna au sifa. Sifa maana ni kaifia, yani ambo heia ambo kamia, yote ina tafsiri lamna hizo, yani jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifia ya lamna ya kisalo na kamia, yani ya kisalisho Mtume sallallahu alaihi wasallam na heia yani lamna ya kisalo zonte bahua ni karka min ahami abwab, ni karka babu muhimu karka babu ya sala kasani hadal imo yonte yani lamna Mtume sallallahu alaihi wasallam kisalo na imo mutabaa, yani kwa muntu kumrasha na maarifa kiwa ibada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaicho mabudulo mujitu lamna ya kisalo, yani babu hii yani ni muhimu jiddan karka kitabu الصلاة. حديث أبي هريرة أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليكم تومي صلى الله عليه وسلم نقدو أبا إذا كبر في الصلاة جواب بشي تكبيرة الإحرام جواب تومي صلى الله عليه وسلم إنجي كركا صلاة تكبيرة الإحرام بشي تكبيرة الإحرام سكت هنية، يعني هما عمل Mtume صلى الله عليه وسلم hubomo, yani sio kwae huma amala, yani maana ondole sabtie ilo utasawara kwae na kusoma chintu, yani yusukuti maana sio kwae muntu mamere tana kuhada chintu utasawara kwae na kuhada chintu, lakini sabtie takondola ilo, yani ni kasiri yani wa adam aljahr wa dua iyo dua sakat. هذا Mtume صلى الله عليه وسلم walikuwa chimaamala hubomoe kabla an yaqra tasai kaanza soma surat al-Fatiha. فقلت هديتنا أبو هريرة هدين من أنبياء هديلن مزيزة، فقلت يا رسول الله ابنتما مجيتو بأبي أنت وأمي، أنا مصحابة جساو عن كزوم Mtume صلى الله عليه وسلم، يعني أفديك بأبي وأمي، يعني كان Mtume صلى الله عليه وسلم يعني بأفديك بأبي وأمي، يعني hiyo nakunzali yani manqaba yani na sharafu ya masahaba jisao kuzum Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzalam na hiyo nakuizo tena ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam araita sukutuka baina at-takbir wal qira'ati ma taqul, angala jisao yani masahaba yani shadidi yani hu jisao mlangalo Mtume sallallahu alaihi wasallam matayo sallu كل شيء يعني نخفانو يعني واو ونكملنقل Mtume صلى الله عليه وسلم كسان هذا Mtume صلى الله عليه وسلم قدوة يعني نخفانو عبادة ناسوس لك واسج نخفانيا لما يعني نخفانو Mtume صلى الله عليه وسلم هذا وينس يعني أماملو وياهو ماملو بين التكبير متاعو بيقول تكبيرة الإحرام والقراءات انت سابق سوما يو قرآن يو فاتحة ما تقول هو هداني Mtume صلى الله عليه وسلم مزيزة إسا وهداني كتي إيو وقت إيو يعني معاملة وقت يعني هو تنا كيسي أو هدو هداني قال هدي Mtume صلى الله عليه وسلم أقول هدي مو هذا اللهم
يا الله يعني يا اللهم يعني الدعاء معنى يا الله يعني نبقى موجود سبحانه وتعالى باعد يعني اجعل بعيدا فانا بعيد الزايد بيني وبين خطايا يعني مين كتي ذنب زامو فانيو يعني فانا بعيدي ثم صلى الله عليه وسلم يو خطايا يعني ni معصيه اما فعل محرم او ترك واجب ama fanya chintu cha haramu ambuko la tawajibu mbilize bali maasiya mtu tuwaila se chintu ya wajibu ambu fanyize chintu cha haramu hiyo hadwa ni maasiya hiyo hadwa maasiya اذا يعني قد باعد بين خطايا يعني هذا صوم الدعاء كما باعدت بين المشرق جسا فنز بعيدي بين المشرق والمغرب يو مشرق والمغرب جساو بعيدي وان كنت انا يعني بعيد زايد نامي من ذنبي فني بعيد لمنا ايو فانيا خصوم الدعاء ايو هدينا نقول هذا اللهم موجا يا الله نقني يعني من الخطايا التنقية التنظيف يعني فني نظيفة يعني خالصي فني نظيفة خالصي يعني ايو معناه التنقية من خطايا نذنبي ايو معصية ايو كما ينقى جسه فني نظيفة زايدي فني ينقى ثوب الأبيض إيو يعني ثوب الأبيض ننقوه نلبي سو لازم قواه ثوب إيسا عنه هذا ثوب يعني إيو فلوه الأصل ثوب في اللغة العربية ننقوه قماش إيو ننقوه هذا ثوب يعني ننقوه نلبي جسا إيو فنوى النظيفة من الدنس وسقى نامين فنيا جسيو نظيفة من الذنبيزة زنتم بانقولا فنيا نظيفة لبنا إيو فنيا كما كده اللهم اغسلني موجا نوشة من خطايا نذنبيزا إذو بالثلج والماء والبرد ثلج يعني ني برافو إيو والماء نماي والبرد ناو نكركا إيو برافو تنايو إذا تينا يعني موجا نوشة ذنبيزا يعني كبرافو نماي يعني نا إيو برافو يعني زنقوفو زنازو إيو متاوتو نهويو إذا هبا إذا هدونا أو برد حديث إيسا زي فائدة أولا مشروعية التكبير عند ابتداء الصلاة مونتو تشواينا كنجلا الصلاة بتاعنا كانزو صلاة وصلوايكو هذا الله أكبر تكبيرة الإحرام إيون ديو مونتو هو إيويلا مونتو أيو إنجيل سلاني هذا التكبير تكبير إيون ركن لا ينعقد الصلاة إلا به يعني تشواي مونتو تكبيرة تكبيرة الإحرام صلاة سو صحيحة صلاة سو صحيحة لازم كواي أول يكاد ما تعرف نقول صلاة كواي نقول بقى تكبيرة الإحرام كسنة هذا تكبيرة الإحرام نركني كرك الصلاة كذلك نركني كرك صلاة الجنائز تكبير لا زينجين إذا تكبير انتقالية نواجبه نتكبير السنة الزائدة صلاة العيد كذلك صلاة الاستسقاء مع هذا نسنة ناو ستين حديث إن أنكو فائدة إن مشروعية الجهر بالتكبير متى يموت نقول تكبير وصلواي كون رسبتي إلو قصوا الجهر بالتكبير نقول زلنا أنكو أبا مشروعية استفتاح بهذا الدعاء يموت شوي نفصل بعد التكبير كواي فني استفتاح بهذا الدعاء دعائي يا محمد صلى الله عليه وسلم حديث اللهم باعد بيني وبين خطايا كما باعدت ما بين المشرق والمغرب جي لمنا نينجز له زنت استكذكر إن شاء الله كذلك وجهت وجهي الذي فطر السماوات إذن عو نكرك إيجي كرك دعاء الاستفتاح نايو كذلك أيضا يعني نخزن فائدة يمو أبا الاستفتاح بالصلاة سرا لا جهرا الدعاء استفتاح وهدوا سري سوى موت كن رسبتي إلو كسان هذا متوم صلى الله عليه وسلم رسبتي إلو ولهذا مزيز أبو هريرة كان مكم من بيلو أبو هريرة من بيسيه مو هذا وسوم الدعائي كواي تومي صلى الله عليه وسلم رسبتي إلو وسوم الدعائي سكتحاجب صحابة كوانا سؤالة متوم صلى الله عليه وسلم نخزن نانكو أبا أن الصلاة ليست فيها سكوت iyo sala taimu muntu kwaina kumaamala tukaza kwa dachintu kasana adam tume sallallahu alayhi maamalo yani lini chuae shamdo sabti ilu lakini chusoma chintu ka siri chisomo na kwanza kwa anna sualu anil ilmi mimma yuallimu al-insan muntu kwaina sualata ilmu na sualata shayqi
hiyo yani huletani mtu kwa aina kubarata hiyo ilmu, kwa aina kubarata ilmu. Sababu Hurairah kasani ay bukulu hadithi nyingi kama Mtume sallallahu alayhi wasallam sualata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza kwa hapa hirsu sahaba ala ilmi ash-shar'i liya'budu Allah ala basira. Jisao masahaba upendo kubarata ilmu ya shar'i hatta jisao kumabudila mujitu nawo wanao ilmu soka ujahali yani. Na kwanza kwa hapa anao la yushra'u al-jam'u baina istiftahain, yani haijuzi mtu kwa aina kwa dua al-istiftahi mbili ambapo tatu ka salamoi tuaiso istiftahi moi ya pili haisuluwi kwa aina kabila, yani lamna nyingine kwa aina kabila haisuluwi. Na kwanza kwa fihi dalilu anna mahall al-istiftah qabla al-qira'a, hiyo dua al-istiftah nintasa mtu kaanza kusoma suratul Fatiha. Sasa hadam tumesema taji biko takbiri hapo tusoma dua al-istiftah. Na kwanza kwa hadithi dalilu iftiqari an-nabii sallallahu alayhi wasallam ila du'a rabbih, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtahaja moja mtahajo tuaina kusoma dua moja mfanya dhambiza baidi moja nosha dhambiza, yani maana ni iftiqari ila rabbih. Mtume mtahaja mujitu yani. Na kwanza jisio na kwanza hadithi كما يعني كان يستفتح الصلاة يعني متوم صلى الله عليه وسلم يعني حديث عائشة رضي الله عنها هذه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكم متوم صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير. متوم صلى الله عليه وسلم متى هينجلوا الصلاة يعني هذا الصلاة بالتكبير تكبيرة الإحرام والقراءة بالحمد هذه نقواي نخصومة يعني سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين. يو قراءة يعني معناه جينتو يايهن رول إلو كسبتي كسوا يعني سر صوم الدعاء الاستفتاح. وكان إذا ركع جواي انزل ركوع يعني متوم صلى الله عليه وسلم متى هندو يركوع لم يشخص يعني لم يشخص رأسه يعني لين جندرو إلو يعني جتاچه جندرو إلو يعني ولم يصوبه يعني ولكن بين ذلك يعني ليني تشندرو إلو وليني تشكنتيني تبي يعني بين ذلك كتناكتي شفانو يعني لم ينزل يعني تشيني يعني شفانو لم نيوم تومي صلى الله عليه وسلم. وكان إذا رفع رأسه هذا ولكن متى تشندرو تتاچه من الركوع كركوع لم يسجد حتى يستوي قائما ليني تشوفك سجوده حتى mbele kwaye simeme tosete yani mataye chondoko koruku lazima kwaye simeme tosete usimamo tosane chisomamo kanumake chendo sujuda yani maana isa mundu chwaye undosheka ruku ntasaikh tosata chwaye fusu sujuda sala iso sahiha wa sala so sahiha. وكان إذا رفع رأسه من السجدة mataye chondo ranko chitache katika sujuda lam yasjud lini chendo sujuda ya pili hata yastawi qa'idan hatta kuwaye mbele kalente wadomuntu huyu kalente yani abu maana kalanta sawa sawa kanumake tu chendo sujuda ya pili. wakana yaqulu mtume sallallahu alayhi wasallam chihada fi kulli rak'atayn chuaye sali rak'a mbili التحيات يعني تسمى التحيات وتكجيل باب التشهد التحيات معناين انه ان شاء الله اشتفهمها كرمك إن شاء الله متاو تكتشيلو باب التشهد. وكان متوم صلى الله عليه وسلم عليكم يفترش يعني رجله اليسرى متوم صلى الله عليه وسلم وليكو تشولولا يعني يفترش يعني افتراش بس يعني تشولولا يعني رجله اليسرى يعني ميلوه يعني يا كسوتو وليكو تشولولا متوم صلى الله عليه وسلم وينصب رجله اليمنى وليكو يعني شكوتا يعني يميلوه يكبلي متوم صلى الله عليه وسلم وليكوش فانيا جسيو يعني متوم صلى الله عليه وسلم. ستين أنا خجزاني معناه حديثي وكان ينهى متوم صلى الله عليه وسلم تشريبة يعني تشريبة عن عقبة الشيطان يعني وينهى أن يفترش الرجل. عقبة الشيطان يعني كوايمون كلانتا يعني كما تكوي عقبة الشيطان كلانتا كما تكوي يعني
kuekanti matrakoye yani hiyo ndio ukbatu shaitan hado jalsa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam chireba mtu kwa aina kalanta fi tashahhud yani kwa aina lamna hiyo kufanya chireba Mtume sallallahu alayhi wasallam wayanha an yaftarisha ar-rajulu dhira'ihi mtu kwa yani kwa aina na kalanta kama mikonoe kolola mikonoe kuekanti yani mataina kando sujuda mikonoe hata garabuni hapa ntikuweka yonte kwa aina kuekanti لمنا إيو جسا يعني حيواني وكلانتو والسبع حيوان السبع يعني إيو كل حيوان مفترس يعني افتراش السبع يعني إيو حيواني يعني هجوانتو أمبو حيوان مفترس إيو هذا السبع وكان متوم صلى الله عليه وسلم وعليكو هذا يختم الصلاة بالتسليم متى جمالو صلاة وليكو شمشتم السلام متوم صلى الله عليه وسلم يعني شبه سلامه أبو هو كواي متوم صلى الله عليه وسلم مريض كواين الصلاة. حديث عائشة رضي الله عنها زم فائدة نيجي أولا مشروعية القراءة في الصلاة يعني مشروع مونتو كواي متى مسلاني كواين الصومة سورة الفاتحة أن سورة ينجيني كواين الصومة نخزلنا كابا مشروعية الاستفتاح بالتكبير كما صلى الله عليه وسلم متى تشينجلو الصلاة تانزا تكبيرة الإحرام يعني نخزلنا كابا مشروعية قراءة الفاتحة على سبيل الوجوب يعني يقسموا سورة الفاتحة نواجب نركن كرك من أركان يا صلاة نقول زلنا حديث فضيلة الفاتحة تبدأ بها القراءة يعني فضيلة مقام إناية سورة الفاتحة كسان هذا متوم صلى الله عليه وسلم تنزيل كل صلاة متاعيش صلوا تنزل كوين السماء يا سورة الفاتحة إنه فضيلة كل سورة الفاتحة إن كسان هذا أعظم سورة في القرآن جساي متوم صلى الله عليه وسلم سورة عظيم كل كرك القرآن سورة الفاتحة نانكو نركني كرك ركن يا صلاة يونكو زني فضيلة إنايو يو سورة الفاتحة نانكو موتو جوايها قادره سملوها نرقية يا شرعية إذا زنت فضيلة يا سورة الفاتحة نكون زن نانكو أبا مشروعية الركوع في الصلاة موتو جواينا الصلاة كان ركوعي نكون زن ديسيو نكون زن نانكو مشروعية الرفع بعد الركوع كواي موتو نكون ركع بعد الركوع توسط سمامة يتوسني نكون زن نانكو مشروعية التسوية الظهر حال الركوع متى موتو نكون ركوعي kuwaye mongoye itosani pamona na chitache haisului kuwaye kwa kantine chitache mongoye kondora ilu walo aksi iyo yonte ajusua kwao sawa lamna hiyo kasana dabtuma hata chuai tilamai ila mongoni kaka itawanyiki jisaye walikofanya tosani na kwanza na hapa mashru'iyati istiqra alqiyam min arruku' matai mtu anakotoka katika rukui kwaye simeme to yeteseto simemo كانوا كتوكلوا سجود نقول زapa مشروعية التشهد في كل ركعتين يعني مو جواي سليل ركعان بي واي نحكالنتا التشهد التحيات ونقول زنا نقول مشروعية الاقتراب يعني اقتراب في مشروعية يعني افتراش في الصلاة مو متى نحصل له واي جلسة الافتراش يحكالنتا واي كوتا كولوي ya kusoto ya kulu ya kubli na kulu ya kusoto na kwanza na hapa annahyu an aqabati ash-shaytan irebela mtu kwa ikhtanta kama tokoye yani nti kalanta mataika nta tashahudi na kwanza annahyu an tashabbuh bil hayawan irebela mtu kwa mataina kalanta tashahud ambu mataina kusujuda wa yakshabiha na nafsi ya hayawani na kwanza na hapa annahyu an iftirash as-sab' iyo hayawani yusabu iyo irebela muntu tuwae naksala kufanya lamna iyo nayo irebela hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma hadith anna nabiy sallallahu alayhi wasallam mtume sallallahu alayhi wasallam kana wa aliko yarfa'u yadayhi hadwa mankibayhi mtume sallallahu alayhi wasallam yani waliko yani ijeno chondora mikono ya hadwa mankibehi yani karibu ya yani mtume sallallahu alayhi wasallam matai chondo yani matai chuain matai na kupiga takbirat al-ihram waliko hata garabuni kake yani shifanyo hadwa mankibehi ile lamna tatu mtu kwae kondora hadwa yani jitache ambo mashkiloye ambo kondora yani hadwa mankibehi yani ya magarabuni kake hiyo yonte ile yani karka iyo sala ile lamna iyo
tena mtu tuwae fanyize hiyo ni sunna, yani kwa mtu nafanya namna hiyo. idha iftataha as-salah, matais mtume sallallahu alayhi wasallam na kiingilio yani katika sala, iftitah as-salah, wa idha kabbara ila ruku', na matai na kuvuka ruku'i, na ankosh fanya namna hiyo, matai na sio kuvuka ruku'i, yani walikochondoa mikono hadwa mankibehi walikum mtume sallallahu alayhi wasallam. wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku', na matai aidan na kuondoko karka chitache karka yani ruku'u, na ايش فعل لمنا ايو رفعها كذلك. وقال سمع الله، متى يشهد سمع الله لمن حمده، يعني مجيد سبحانه وتعالى كسيز مونتو ما هتشو ربنا ولك الحمد مجد محاتي نداكو. وكان لا يفعل ذلك في السجود، يا متى تشندوكو كرك السجود ليني تشندو ميكونو يلو تومي صلى الله عليه وسلم. اذا يو كوندرو ميكونو يلو كرك سالا ni mahalane kondolwa ilu matawe na kubigo takbiratul ihram na kanzo apo kingira sala takondwa mikono ilu, na matawe na kindo rukuu na uko takondwa mikono ilu, na matawe na kondruko karka rukuu takondwa mikono ilu, na matawe na kondruko karka tashahhud al-ula, yani tashahhud al-ula matawe na kondruko na uko takondwa mikono mahala hiyo neto hondwa muntu hondwa mikono ilu. غير ذلك hondwa mikono ilu na kuonyesha jisio حديثي. حديثي اولا نخوزاني يعني فائده زيمه مشروعيه رفع اليدين حذو المنكبين، يعني في 4 مواضع، يعني مونتو كواي نكون راميكونو يلو، يعني حتى كواي مغربوني يعني نمهلاني يلو ياسي سبيتو. نخوزانا نكو ابا اشاره الى رفع الحجاب بين عبد وربه، يعني متى يكون يعني إشارة تكو حجاب بين يمتانا نمجيت سبحانه وتعالى، نكون زينة للصلاة، يعني يصلى أسورة وبو، نكون تشمل جميع البدن للعبادة، يعني ملونجو ينتقوا أو نعبد لمجيت ونقول شو نقول أنه لا يشرع رفع اليدين في حال السجود، يعني سو موت متى يكون يعني كن سجودي هؤلاء mikono ilu na kuonyesha jisio. Hadithi حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أسجد على 7 أعظم. أمرت يعني أمريلو نتوم صلى الله عليه وسلم هذا فراميلا، يعني فراميلو لمجيت سبحانه وتعالى، يعني مجيت فراميل أن أسجد قوامنا السجود على 7 أعظم، يعني كزلونغو 7 هذه متوم صلى الله عليه وسلم، يعني على الجبهة، يعني الجبهة يعني معناه أسوة، يعني أسوة متوم صلى الله عليه وسلم على الجبهة هذه. وأشارك هذه متوم صلى الله عليه وسلم أمرت أن أسجد على 7 وأشار بيدي إلى الأنف، يعني يومبولا وإلى شيء أسو متوم صلى الله عليه وسلم هذه كسجودك أسوة نمبولايا kusulowa usikadira kwa mtume sallallahu kuhada na mpulaya, lakini tukuhada na mpulaya isharete na mpula isharete mtume sallallahu wali yadeni na mikono miwili, warukbataini na magonjo mawilie, wa atraf alqadamain na miru mawilie, yani zara izo tarafuni usulani tena miru mawilie kwa aina kushikamana mtu mataina kuvuko sujuda kwa aina kushikamana. Isa tena hadithi hii اولا ان النبي صلى الله عليه وسلم عبد يعني يوجه اليه الامر متوم صلى الله عليه وسلم mtana mujitu hufaramoa jisa watana wengine, yani wanadamu faramoa na ayo faramoa mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mujitu faramilo. na kwanza na hapa wujubu sujud ala hadhihi al-a'dha' as-sab', ni wajibu mtu mataina sujudo zilungo hizi sabazo kwa aina kudashanti chuaye to kudashanti la sile kakasti wa salaisu sahiha وصلاة صحيحة. نقول زادنا نقول أن السجود على هذه الأعضاء محبوب عند الله، يعني زلونغو إزي كوايموتو نسجد لك وكانتي نيشينتو جمجيتو سبحانه وتعالى وبيندو، نيشينتو جمجيتو سبحانه وتعالى وبيندو. أنه نقول زادنا نقول حديثي نقول زادنا أنه لو سجد على يدين ولو مغلوبتين يجوز، توائي نسجد لك ميكونو ميويلي حتى يعني potoshezo mikonoe hujuza na kwanza jisio. Hadithi na kwanza na hapa law sajada ala jambi qadamihi la yasihu sujud, tuwae sujudile yani miruye